أهلا وسهلا. اليوم رح نكمل ونحكي عن القاعدة رقم 2 اللي كانت عن قديش مهم تعيدوا الاشياء اللي بتسمعوها باللغة اللي عم تتعلموها، الاشياء اللي انتو بتقدروا تفهموها لما تسمعوها. فخلينا نكمل من الفيديو الماضي. حكينا انه كتير مهم تسمعوا للغة، وزي مثلا نسيت احكي بالفيديو الماضي، بس مثلا زي اغاني بتفهموهم، بودكاست بتفهموهم، فيديوهات زي هدول بتفهموهم، كتب كمان، اوديو بوكس، كل هالحكي هذا. وهلا خلينا نحكي انه انتم لقيتوا هدول الاشياء اللي حابين تسمعوهم بهاي اللغة، اللي بتفهموهم واللي بدكم تستعملوهم لتحسنوا اللغة هاي اللي عم تتعلموها، اللي هلا بحالتكم هي العربي. هلا بتيجي تاني اهم شغلة. اول اهم شغلة هي انه تسمعوا للغة كتير. تاني اهم شغلة انه هدول الاشياء اللي عم تسمعوا لهم بهاي اللغة تعيدوهم كتير. بس شو قصدي هون؟ مثلا خلينا ناخد مثال واحد من الفيديوهات اللي انا بحطهم، فيهم الترجمة وفيهم الكتابة، بتقدروا تفهموا كل اشي بهذا الفيديو. وبعدين تحضروه مرة واحدة. لو بتحضروه مرة واحدة مش راح يساعدكم كتير، والكلمات الجديدة اللي سمعتوها وتعلمتوهم مش حيعلقوا منيح بمخكم، ويمكن حتى ما تفهموهم أحسن إشي. فأحسن إشي بتقدروا تعملوه هو إنه هدول الفيديوهات ترجعوا تحضروهم أكتر من مرة. وراح تحكوا هذا البني آدم مجنون، بس مش بس أكتر من مرة، بس حتى 5 و10 و20 ويمكن حتى